السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. دابا غنشوفو الدرس الأول في الكيمياء شابيتر نيميرو 1 دوزيام باك اس في تي بي سي اس ام ترانسفورماسيون رابيد اي ترانسفورماسيون لون التحولات السريعة والتحولات البطيئة. في هذا الدرس قبل ما ندخلو لهاد التعريف الفرق بين التحولات السريعة والبطيئة غنشوف واحد الرابيل أو تذكير لا رياكسيون دوكسيدو ريديكسيون أو تفاعلات الأكسدة اختزال. ديجا شفتوه بطبيعة الحال في السنة الأولى بكالوريا. ثم غنشوفو لي ترانسفورماسيون رابيد اي لونت، الفرق بيناتهم، التحولات اللي كتحدث بواحد السرعة والتحولات اللي هي بطيئة. ثم لي فاكتور سينيتيك العوامل الحركية المسؤولة عن سرعة التفاعل، تزيد من السرعة ولا تنقص لنا في سرعة التفاعل. إذا تذكير غابيل لا رياكسيون دوكسيدوريدكسيون ou bien les réactions d'oxydorréduction. أول حاجة غنشوفو شنو هو l'oxydation. الأكسدة une oxydation correspond à une perte d'électrons. الأكسدة هي فقدان واحد العدد من الإلكترونات خلال تحول كيميائي. عطاوني هنا واحد المثال، مثلا واحد الذرة ديال سي فاش كتفقد لينا جوج الإلكترونات كتعطينا واحد الأيون اللي هو سي دو بلس، أيون موجب سي سوليد عطاتينا سي دو بلس أكو مميز زائد واحد العدد من الإلكترونات دو إلكترون، فقداتهم من الجهة ديال العنصر اللي تيفقد الإلكترونات. هاد العملية هادي كتسمى لوكسيداسيون أو بيان رياكسيون دوكسيداسيون. سي lors de perte de 2 électrons تيعطينا سي دو بلس بلس 2 إلكترون. علاش درنا جوج الإلكترونات؟ لأن الشحنة هنا لا شارج كتساوي زيرو ديال سي هنا عندي سي دو بلس باش يكون كيساوي الشحنة زيرو خاصنا جوج ديال الإلكترونات باش تكون عندي زائد جوج ناقص جوج كتعطينا زيرو. هذا مثال أول. مثال ثاني ديال الأوكسيداسيون، خدينا مثلا الألومنيوم باش يعطينا Al3 بلس أيون ديال الألومنيوم. غادي أيون Al3 بلس بطبيعة الحال غادي يفقد لينا 3 ديال الإلكترونات. داكور. بالنسبة للاختزال لا ريديكسيون اون ريديكسيون كوريسبون ا ان غان ديليكترون، الاختزال يوافق واحد اكتساب واحد المجموعة من الإلكترونات. مثلا Al3 بلس باش يعطينا الألومنيوم هو عبارة عن فلز، خصو يكتسب واحد 3 الإلكترونات باش نحصل على Al3 بلس 3 إلكترون غتعطينا الألومنيوم سوليد. هاد العملية كتسمى لا ريدكسيون ou bien gagner 3 électrons. Al3 plus gagner 3 électrons pour باش يولي لنا l'aluminium solide. داكور. غنشوفو مثال اخر ديال هاد لا ريدكسيون. عندنا الزنك، ايونات الزنك زيدين دو بلس باش يتحول لينا الزيدين il va gagner ولا كيكتسب لينا جوج ديال الالكترونات، وبالتالي زيدين دو بلس بلس 2 إلكترون غيعطينا زيدين. إذا دابا غنشوفو ما يسمى بالأكسيدون إي لي ريدكتور، المؤكسد والمختزل. سي دو بلس بما أنه اكتسب جوج ديال الإلكترونات باش يعطينا سي كيتسمى لوكسيدون. إذا لوكسيدون هو كل نوع كيميائي قادر على اكتساب مجموعة من الإلكترونات باش يعطينا المختزل لو ريدكتور كونجيغي أو المختزل المرافق. سي دو بلس بلس 2 إلكترون عطاني سي. من خلال هاد النصف المعادلة هادي ديال لا دومي ايكواسيون سي دو بلس تيمثل لينا لوكسيدون اي سي سوليد تيتمثل لينا لو ريدكتور. هذا لوكسيدون اكتسب لينا جوج الالكترونات غاني 2 إلكترون باش يتحول لينا واحد لو ريدكتور كونجيغي. داكور. اذا هنا بصفة عامة المؤكسد يكتسب والمختزل يفقد. مثال ثاني الاف او غادي يتاكسد وقع له لوكسيداسيون باش يتحول لنا الاف او 3 بلس 3 إلكترون. اذا هذا اللي تيفقد الالكترونات في عمليه ديال الاكسده كيتسمى ريدكتور، واللي تيكتسب تيتسمى لوكسيدون. دابا غنشوفوا لي دومي ايكواسيون اي لي كوبل، انصاف المعادلات والمزدوجات. هنا عندي واحد الريد واحد مختزل يعطيني واحد الاكسيدون زائد واحد العدد من الالكترونات. الا كان عندي واحد المؤكسد
بلس ان الكترون غيعطيني الريد. اذا لوكسيداسيون كنطلق ليا من الريديكتور لوكسيدون، ولا ريديكسيون كنطلق ليا من لوكسيدون للريد. اذا هاد لي دومي ايكواسيون انصاف المعادله تيعطينا ما يسمى بواحد المزدوجه كوبل كنسموها اوكس ريد. اوكس توجور ا غوش l'Occident et le réducteur à droite du couple على يمين المزدوج. نشوفوا اكزامبل هنا امثله. دومي ايكواسيون دي اف او غيعطينا الاف او 3 بلس 3 الكترون. اذا حسب المزدوجه اوكس ريد، اذا لوكسيدون توجور غاني. اذا اف او 3 بلس الكوبل هي اف او 3 بلس اف او، توجور كندير اوكسيدون سلاش ريديكتور. المثال الثاني سي اي دو بلس 2 الكترون غيعطيني سي يو. لوكسيدون هو سي يو دو بلس والريديكتور هو سي يو. اذا هذه هي الكوبل اوكس ريد سي يو دو بلس سي يو. اكزامبل دو كيلكو كوبل، عندي مثلا اش بلس اش 2. هاد الكوبل هادي باش ندير لي دومي ايكواسيون ولا انصاف المعادلات. مثلا بدينا باش بلس اش بلس سي ان اوكسيدون. اذا اش بلس ان اوكسيدون دونك غيوقع ليه لا ريديكسيون، سا في دير غانيي دي زيليكترون باش يتحول لينا ل H2 اللي هو ان ريديكتور. اذا H بلس غنشوفوا الطريقه كيفاش كنكتبوا هذه دومي ايكواسيون وحتى كيفاش تنوازنوا هاد نصف المعادله ديال هاد المزدوجه هذه. اذا اول حاجه تندير لينا هو دومي ايكواسيون تنطلق ليا مثلا من H2 مثلا سي ان ريديكتور غيعطيني اش بلس بي بلس واحد لو نومبر ديال الكترون، مثال واحد العدد من الالكترونات. اول حاجه كندير لا كونسيرفاسيون د لا ماتيير، الحفاظ الماده. عندي جوج ديال الهيدروجين، اذا كنضرب ليا جوج في اش بلس بلس واحد العدد من الالكترونات، وداك العدد الالكترونات مثلا ان الكترون غادي يكون هو جوج، لان غتكون عندي جوج شحن موجبه زائد جوج شحن سالبه غتعطيني صفر، لان اش دو اصلا واحد لا موليكول الشحنه ديالها لا شارج ديالها تيكال زيرو. اذا اش 2 غيعطيني 2 اش بلس 2 زيليكترون. هذا مثال اول ديال نصف المعادله المزدوجه بين دو كوبل اش بلس اش 2. اذا اش 2 غتوقع له لوكسيداسيون باش يعطيني 2 اش بلس 2 زيليكترون. اذا ديما الا بديت ليا بالريديكتور اذا غتوقع له لوكسيداسيون، بمعنى الالكترونات غيكونوا من الجهه الثانيه ديال نصف المعادله. بديت ليا من لوكسيدون سوف يكتسب الالكترونات، غتكون الالكترونات من الجهه ديال نصف المعادله الاولى. انا كنلاحظ عندي جوج شحن ديال موجبه اش بلس، وهنا اش 2 عنده شحنه منعدمه، اذا خاصني جوج شحن سالبه باش تكون عندي مجموع الشحن تساوي صفر زائد جوج ناقص جوج تيكال زيرو، هي لا شارج ديال سواء اليمين ولا يسار نصف المعادله اكثر اختزال. نشوف المثال الثاني اف او 3 بلس اف او 2 بلس. مثلا دومي ايكواسيون بدينا باف او 3 بلس. اف او 3 بلس هي ان اوكسيدون غيعطيني المختزل اللي هو اف او 2 بلس. هذا المؤكسد هذا اش غيوقع ليه؟ سوف يكتسب غيوقع له الاختزال، سوف يفقد واحد العدد من الالكترونات. يعني هنايا كنلاحظ غير من هنا الشحنه عندي هنا اف او 2 بلس جوج شحن موجبه، هنا عندي ثلاثه ديال الشحن موجبه. اذا باش يكون عندي هنا على اليمين المعادله ادغوات دو شارج بوزيتيف، هنا يكون عندي دو شارج بوزيتيف، خصني نزيد واحد الالكترون زائد ان الكترون. هنا ما كنضربوش على هاد الاعداد ثلاثه جوج فقط باش نبينوا ان الشحنه اللي بقات عندي، هنا عندي شحنه موجبه، اذا خصني واحد الالكترون باش تولي عندي شحنه يعني زائد 3 ناقص 1 هي جوج. فهاد دومي ايكواسيون الجهه الاخرى حتى هي يكون عندي فيها جوج ديال الشحن موجبه. اذا اف او 3 بلس زائد ان الكترون غتعطيني اف او 2 بلس. اذا هنا خصني نرتب بالك كيفاش نوازن هاد المعادلات، وفقط هاد المعادلات اللي هي بسيطه جدا. اف او 3 بلس ان الكترون غيعطينا الاف او 2 بلس. مزيان. دابا غنشوفوا شي مثال اخر اكثر مثلا تعقيدا. عندي المزدوجه الكوبل ديال سي ال 2 سي ال موان، يعني غاز ثنائي الكلور سي ال موان دومي ايكواسيون. بدينا مثلا من سي ال 2 سي ان اوكسيدون، دونك الاكسيدون غيوقع له لا ريديكسيون، بمعنى سوف يكتسب الالكترونات. غاتعطيني سي ال 2 غتعطيني سي ال موان، عندي جوج ديال الكلور ندير 2 ديال سي ال موان، عندي جوج شحن هنا سالبه هنا من جهه الكلور، اذا من جهه ثنائي الكلور غنحاول نزيد واحد جوج ديال الالكترونات، دينا موان 2. اذا هنا سي ال 2 فا غانيي يعني غيكتسب
2 زيليكترون باش يعطينا 2 سي ان مو. وبالتالي كتكون عندي لا دومي ايكواسيون يعني متوازنه كهربائيا، ولا من ناحيه عدد الشحنه وكذلك من ناحيه عدد العناصر الكيميائيه. اذا سي ال 2 بلس 2 زيليكترون غادي تعطينا 2 سي ال مو. مزيان. غنشوف واحد المثال اخر ديال مزدوجة كوبل بي ار 2 بي ار موان، ثنائي البروم مع ايون البروم. اذا بي ار 2 سي ان اوكسيدون، عطينا البي ار موان جوج بي ار. نفس الطريقة هنا ديال الكلور، جوج ديال الشحن سالبة، اذا هنا غيكون اكتسب جوج ديال الالكترونات. مزيان. غنشوفو مثال ثاني ديال مزدوجات الامينو 4 ناقص الامين 2 بلس ديال البرمنغانات مع ايون المنغنيز دون ان ميليو اسيد. هنا كنقول دائما ردوا البال، هذا وسط حمضي، بمعنى ان تكون عندنا البروتونات ديال اش بلس. اذا لي دومي ايكواسيون ولا انصاف او نصف المعادله هذه شويه يعني اكثر تعقيدا ولكن سهله. امينو 4 ناقص سيتان اوكسيدون يعطينا الامين 2 بلس. مزيان. اشنو غادي ندير بطبيعه الحال؟ امينو 4 ناقص اوكسيدون بمعنى انه سوف يكتسب واحد العدد من الالكترونات. انا كنلاحظ المنغنيز، عندي واحد المنغنيز هنا، عندي المنغنيز. الاكسجين هنا عندي 4 ديال الاكسجين، اذا كنحاول ندير 4 ديال جزيئات الماء من الجهه ديال الامين 2 بلس، يعني غتولي عندي 4 ديال اش بلس. فاش كنحاول نزيد واحد 4 4 ديال اش بلس غادي نلاحظ هناك غيوليو عندي 8 ديال الهيدروجين، لان 4 في 4 اش دوزو 4 اش دوزو غيوليو عندي بطبيعة الحال 4 د الأكسجين هنا أغوش و 4 أدغوات، ولكن غيوليو عندي كذلك 8 ديال الهيدروجين أدغوات ديال المعادلة. إذا هنا باش نوازن الأكسجين إذا كنحاول ديما نضيف الماء، وفاش تيظهر عندي الهيدروجين تنحاول نوازن بالميليو أسيد اللي هو البروتونات ديال اش بلس. هادي كناخدها مثلا كقاعدة عندي. اذا اش 4 ديال الاكسجين ندير جزيئات الماء، العدد 4 ديال او، اذا 4 ديال اش دوزو. فاش ولاو عندي 4 ديال الاكسجين ظهروا عندي 8 ديال الهيدروجين. سي بون. اذا غيوليو عندي 8 ديال الهيدروجين. اذا فاش يظهروا عندي الهيدروجين قلنا كنوازن بالميليو اسيد، يعني 4 ديال اش بلس من الجهه ديال الاكسيدون، دونك زائد 8 عفوا زائد 4 في جوج هي 8، اذا زائد 8 ديال اش بلس. دونك وازنت ليا لا كونتيتي او بيان الحفاظ الماده اللي هو المنغنيز الاكسجين ثم الهيدروجين. بقى ليا بطبيعه الحال نوازن عدد الشحنه او واش هاد المعادله ديالي واش متوازنه من ناحيه الشحنه الكهربائيه. اذا هنا كنشوف توجور هنا نبدا الامينو 4 ناقص باش نعرف فين غادي نوضع الالكترونات. ديما جيت الاومو اكسيد الاكسيدون لانه تيكتسب، دونك غادي نشوف العدد ديال الالكترونات اللي غادي نزيد. هنا الشحنه هنا كيبان ليا 2 بلس 2 ادغوات، اغوش تيبان ليا زائد 8 ناقص 1. اذا باش يكون واحد ليكيليبر ديال الشارج او تساوي الشحن عن يمين وعن يسار نصف المعادله. هنا علما ان الجزيئات تكون الشحنه ديالها تساوي صفر، اذا هنا غتكون عندي زائد 2 بلس 2 ديال الامين 2 بلس ناقص 1 ديال الامينو 4 ناقص و8 ديال الهيدروجين. اذا غتكون عندي هنا كانت عندي هنا زائد 8 ناقص 1 صافي 7. باش يكون عندي هنا 7 وهنا 2، اذا خص نزيد واحد 5 ديال الالكترونات باش تكون 7 موان 2 غتكون 7 موان 5 غتعطينا 2. اذا المعادله ديالي هنا غنحاول نضيف 5 الكترون، وبالتالي المعادله الحاصله او عفوا نصف المعادله دومي ايكواسيون غتكون هي الامينو 4 ناقص بلس 8 اش بلس 5 الكترون غتعطينا الامين 2 بلس 4 اش دوزو. اذا فهنا في هذه الانواع ديال المزدوجات اللي تيكون فيها الاكسجين كنحاول ديما نوازن بالماء. فاش تيظهر عندي واحد العنصر ديال الهيدروجين تنحاول نوازن
البروتون H بلس، لأن هاد النوع ديال لي رياكسيون شيميك تيكون بطبيعة الحال ميليو أسيد. دونك هنا الشحن عندهم زائد 5 إلا درت التوتال. إذا باش يكون عندي ليكيليبر دو شارج غتكون نضيف 5 ديال الإلكترونات زائد 5 ديال لي زيليكترون. هذا مثال أول ديال هاد المزدوجة كوبل أمينو 4 ناقص لأمين 2 بلس. غنشوفو مزدوجة ثانية ديال ثنائي الكرومات CR2O7 CR3+, toujours dans un milieu acide. أول حاجة غادي نوضع CR2O7 سي ان أوكسيدون، دونك غادي يكتسب ليا مجموعة من الإلكترونات غيعطيني CR3+. أنا كنلاحظ عندي جوج ديال الكرومات، إذا كنضرب دو CR3+. عندي 7 د الأكسجين، كنضيف هنا الماء غيوليو عندي 7 ديال H2O. فاش ولاو عندي 7 د الأكسجين ظهر عندي الهيدروجين 14، إذا غادي نوازن ب 14 H بلس. دابا الطريقة ولات عندي سهلة لأن شفنا المثال السابق بالتفصيل، ولا عندي 14 ديال H بلس. دابا غنشوف الشحن، هنايا عندي جوج في 3 هي زائد 6، هنا عندي ناقص جوج زائد 14. إذا باش نعرف العدد ديال الإلكترونات اللي غادي تكون دائما من جهة ديال المؤكسد اللي هو CR2O7 غتكون عندي زائد 14 ناقص جوج، هاد زائد 6 الجهة الأخرى غتولي ناقص 6. إذا 14 ناقص 6 هي 6 ناقص هي 8 ناقص جوج هي 6. إذا غادي نأجوتي 6 ديال ونضيف 6 ديال الإلكترونات. بعد ما شفنا لي دومي إيكواسيون، دابا غنشوفو ليكواسيون بينون دون رياكسيون. إلا عندي واحد جوج أنصاف المعادلة تو بيان دو كوبل أوكسيد، كيفاش غادي ندير المعادلة الحاصلة؟ عندي مثال ديال لي كوبل CU2+ CU ZN2+ ZN، هاد لي دو كوبل. إذا كإشارة غنحاول نشوف ديال نسمو عدد ديال المزدوجة الأولى. مثلا غادي نبداو هنا غنشوف لا ريدكسيون الاختزال، يعني ودومي ليكواسيون الثانية غتكون لوكسيداسيون أكسدة. الأولى الاختزال ديال لوكسيدون بمعنى سوف يكتسب جوج الإلكترونات باش يعطيني CU، والثانية ZN غتوقع له لوكسيداسيون باش يعطيني ZN2+ بلس 2 إلكترون. لذلك في ليكواسيون بينون يعني من المستحيل أن يتفاعل يعني مع عندي مؤكسد مع مؤكسد ولا مختزل مع مختزل، ديما مؤكسد المزدوجة الأولى مع مختزل المزدوجة الثانية، أو مؤكسد المزدوجة الثانية مع مختزل المزدوجة الثانية. هنا كنجمع ليا أنصاف المعادلات بشرط أن نختزل بهذا عدد الإلكترونات. هنا عندي جوج إلكترونات في اليسار، إلكترونات في اليمين، دونك تنجمع ديريكتومون CU2+ بلس 2 إلكترون بلس ZN غتعطينا CU بلس ZN2+ بلس 2 إلكترون. كنختزل ب 2 إلكترون ا غوش يا دغوات، وكتبقى ليا ليكواسيون بيلون خالية من الإلكترونات اللي هي CU2+ بلس ZN كتعطينا CU بلس ZN2+. هذا مثال أول ديال معادلة حاصلة ديال هذا التفاعل. نشوفو مثال ثاني مثلا ديال المزدوجة HG بلس HG et Al3 بلس Al. HG بلس غيكتسب لنا واحد الإلكترون وغيعطينا HG غتوقع له بطبيعة الحال لا ريدكسيون، والألومنيوم غيتحول لنا ل Al3 بلس باغ اوكسيداسيون غيفقد 3 الإلكترونات. إذا إلا باغي نجمع ليا هاد لي دو دومي إيكواسيون غنحاول نتخلص من هاد الإلكترونات. هنا في المعادلة الثانية عندي 3، المعادلة الأولى عندي 1 الإلكترون. إذا باش نختزل هاد الإلكترونات خصني نضرب نصف المعادلة الأولى في العدد 3، ونصف المعادلة الثانية كتبقى مضروبة في 1، ونجمع لي نصفي المعادلتين. داكور. إذا غتولي عندي 3 ديال HG بلس زائد 3 إلكترونات زائد 3 إلكترون زائد AL غتعطينا 3 HG زائد 3 AL3 بلس زائد 3 إلكترون. نختزل ليا بالإلكترونات ويبقى لي المعادلة ديالي الحاصلة بين ليكواسيون ديالهم 3 HG بلس بلس AL غتعطينا 3 HG بلس AL 3 بلس. دونك بالنسبة للجدول الوصفي ولا جدول التقدم، دونك مهم خصنا نعرفو كيفاش نكتبو المعادلة ديال التفاعل، كيفاش نحدد ديتيرميني لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال دي رياكتيف، دريسي لو تابلو دافونسمون، déduire l'avancement maximal et le réactif limitant, déterminer la composition du système à l'état final. هادو هما الأسئلة اللي كتعطى في التمارين، إضافة إلى